السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، مرحبا بكم معنا في ثاني فيديو من حلقات الكبسول إلكتريك. اتفقنا جميعا أننا نديرو دي كبسول صغار في المدة مي قيمين في المعلومة. قلنا ناخدو دي ماتريال، ديجانكتور، كونتاكتور، رولي فاز، رولي تيرميك، نحاولو فارياتور، دي مارور وغيرهم. نحاولو ناخدو مجموعة من لي كومبوزون ونديرو عليهم شرح باش الإخوان يستافدو دغيا. نحاولوا اليوم نشوفوا تاني موضوع او تاني كومبوزو معانا من بعد ما شفنا ديجانكتور موتور. تاني كومبوزو ناخذو اليوم هو ديجانكتور مانيتو تيرميك. ديجانكتور مانيتو تيرميك اللي هو بحال هذا اللي عندنا في الصوره. نحاولوا نقربوا للاخوان. فهذا نحاولوا نقولوا اشنا هو لو غول ديال ديجانكتور موتور، اشنا هو الديفينيسيون ديالو. كما قلنا ديجانكتور كيعني قاطع، دونك كيسيباري لينا كيما ديجانكتور موتور جوج ديال لي سيركوي، كيسيباري لينا لاليمونطاسيون لامون و لافال ديال ديجانكتور. دونك لا طونسيون اللي خارجه من ديجانكتور مونيتو تيرميك سي لا طونسيون سيكوريزي، يعني مبروتيجيا بارابور لا طونسيون اللي داخله منه. دونك اللي نقدروا نهضروا عليه هنا المانيتو تيرميك، وندوزي ديريكت كما قلنا المانيتو تيرميك هضرنا عليه وشرنا ليه في ديجانكتور موتور. قلنا المانيتيك في الكور سيركوي والتيرميك في السورشارج. دونك هاد ديجانكتور كيخدم باش يدير لينا الفونكسيونمون ديال السورشارج. الا فتنا السورشارج هاد ديجانكتور مثلا تاع 16 امبير، فتنا 16 امبير خاص هاد ديجانكتور يقطع. ونفس الشيء الا كان عندنا كور سيركوي، الا جاب الله كان عندنا واحد الكور سيركوي في لانستالاسيون اللي عاطي ليها هاد الديجانكتور، الديجانكتور هيحمينا ويقطع على الضاره ولا على لانستالاسيون. فاش كنقولوا الديجانكتور اولا لو شوا تاع الديجانكتور مانيتو تيرميك، كيتبادر للذهن ديالنا دي كاركتير لي سبيسيال. لومبيراج، دونك ديجانكتور لومبيراج اولا لانستالاسيون اللي انا ندير ليها هاد الديجانكتور شحال من امبير كتابسوربي. مثلا غنديروا له واحد الاداره، يعني لادمينستراسيون. هاد لادمينستراسيون الا خدمت اون بلان شارج ديالها كتابسوربي واحد 25 امبير. دونك غندير ديجانكتور ديال 25 امبير. الا كانت لا ليميت 25 امبير غندير ديجانكتور تاع 32 امبير، لانه ديما كنرد البال ليكستونسيون الا كنت هنزيد انا في هاد لانستالاسيون ديالي. دونك ما كنديرش اكزاكت، كندير ليكستونسيون وكندير الكابل ديالها ايكيفالون لديك 25 امبير. دونك هذا درس واحد اخر. قلنا لومبيراج كنرد البال لومبيراج اللي عندي، كنرد البال لو نومبر دو بول. دونك هاد الديجانكتور اللي غنخدم به انا واش 3 بول، واش 1 بي بلس ان اولا 2 بول اولا 4 بول. 1 بي بلس ان 1 بي بلس ان ça veut dire النوتر ما مبروتيجيش فيه في هاد الديجانكتور. ولا قلنا 2 بي ça veut dire كاين ديكلونشور ديال النوتر بوحدو، كاين ديكلونشور تاع الفاز بوحدو. قلنا لو نومبر دو بول، قلنا لومبيراج، وهنقولوا لو بوفوار دو كوبور. اهم معلومه خاصنا ناخذوها على لي ديجانكتور مانيتو تيرميك هي لو بوفوار دو كوبور، لان لو بوفوار دو كوبور ديال كل ديجانكتور كيختلف من ديجانكتور لديجانكتور. البوفوار دو كوبور كنرمزوا ليها باي سي، الوحده ديالها الكيلو امبير. كلنا كنلقاو بارفوا ديجانكتور مكتوبه فيهم 6000 10000 2500. اشنو كتعني؟ كتعني اولا 25 كا، كتعني انه 25 كيلو اوم اللي كيسيبورت كيلو امبير اللي كيسيبورتي هاد الديجانكتور في الوقيته اللي كيطرا الكور سيركوي اللي هضرنا عليه ديك الساعه. دونك كاينين ديجانكتور اللي ما كيتحطوش، بارفوا كنشوفوا ديجانكتورات كيتحرقوا محروقين في اللوكال اللي كيكون فيهم ديجانكتور كور سيركوي. هاد الديجانكتور مال ديمونسيوني، ما ديمونسيوناش على اساس انه يدار في واحد البلاصه اللي فيها بوفوار كوبور طالع، لانه كل بلاصه كل ما قربنا للترانسفورماتور كل ما كان البوفوار كوبور طالعه، يعني كيخصنا ديجانكتور يكونوا طالعين اش اف ان، المهم كيختلفوا بي. اللي نقدر نزيدو هو لو كورب ديال الديكلونشمون. كل ديجانكتور عنده ان كورب دو ديكلونشمون. هاد لي كورب ديال الديكلونشمون نقدروا نلقاو فيهم ثلاثه د الانواع. كاين بي و سي و دي. سي هو الغالب اللي كيتشاف بزاف في الدوميستيك، هو اللي كنشوفوه بزاف وكيتستعمل غالبا في لي زانستالاسيون
باتيمون دوميستيك بحال هكا. كل واحد عنده واحد لا بلاج ديال لو طون دو ريبونس، يعني هاد لي كورب اللي هضرنا عليهم ديال الديكلونشمون الفائده ديالهم هي سرعه استجابه الديجانكتور في المشاكل اللي كنا قلناهم، يعني سرعه استجابه الديكلونشمون تاع الديجانكتور. نهضروا على لي كورب، عندنا كورب بي اونتر 3 و 5 فوا لو كور نومينال، وعندنا كورب سي ما بين 5 حتى ل 10 فوا لو كور نومينال، والكورب دي كيديكلونشي فاش كيكون عندنا لا بلاج ما بين 10 حتى ل 14 فوا لو كور نومينال، يعني كيشوف ما كيديكلونشيش الا كان قل من 10، الا كان قل من داك لو كور وصل ل 10 فوا لو كور نومينال. دونك هادو هما ميزات لي ديكلونشور مانيتوتيرميك، عندهم لي كورب وعندهم لي بلاج اللي كل واحد فيهم وفين كيصلح. ونقدر نحط ديجانكتور عندي، يكون عندي جوج ديجانكتورات، ويطيح اللي قبل اللي من بعد يطيح الديجانكتور اللي عاطيني الضوء، وما يطيحش اللي حدا لانستالاسيون اللي فيها بروبليم. هنا كنهضروا على السيليكتيفيتي ما بين لي ديجانكتور. دونك ردوا البال البوفوار دو كوبور ولو تيرم ديال السيليكتيفيتي في لي ديجانكتور اللي كنستعملوه بزاف ونقدروا نلقاوه في الديور الدوميستيك ولا الاندستري، هو لو كورب سي. دونك هو لو بلوز اوتيليزي. واحد المعلومه اللي بقات نشير ليها في لو بوفوار دو كوبور، فاش كيكون عندنا اي سي اي اولا اي سي ان. اي سي اي عندها علاقه بلانستالاسيون اندستريال، فاش باين لنا اي سي اي سافو اندستريال، ولا لقينا اي سي ان سافو اننا حنا في لانستالاسيون دوميستيك. نكتفي بهذا القدر باش الفيديو ما يطولش. حاولنا اننا نبسطوا المعلومه. شرحنا شنو هو ديجانكتور موتور، قلنا ديجانكتور مانيتوتيرميك، قلنا ديجانكتور مانيتوتيرميك كيدير البروتيكسيون تاع سور شارج، وكيدير البروتيكسيون تاع الكور سيركوي. فيه جوج ديال لي رول، مانيتيك والتيرميك. التيرميك هو سور شارج والمانيتيك هو الكور سيركوي. وشرنا انه كنردوا البال في لو شوا ديال ديجانكتور مانيتوتيرميك لو امبيراج اللي كيكون عندنا، و نومبر دو بول اللي عندنا في لانستالاسيون، و لو كورب اللي عندنا اضافه الى لو بوفوار دو كوبور ديال الديجانكتور. دونك هاد البوفوار دو كوبور كنختاروها على حساب ليتود اللي كيكون عندنا. دونك حنا اش من بوفوار دو كوبور عندي في هاد لو زون ديال لانستالاسيون. كنتمنى هاد المعلومات القيمه تكون ذا افاده، تكون اضافه بالنسبه للاخوان. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى الملتقى ان شاء الله.